بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله اليوم حنعرض شقق للبيع في منطقة سنيور داخل اسطنبول بتاريخ 22/7/2023. والشقق طبعا هختار لكم إياهم احنا غرفة وصالة في منطقة سنيور، وعمر البناء ما يتجاوزش عندي 4 سنوات. لو خدنا أول شقة، الشقة الأولى في منطقة جمهورية مهلسي في سنيور، المساحة صافية 75 متر صافي، غرفة وصالة، عمر البناء جديد، السعر 1,329,000 ليرة. لو شفنا الدولار على ليرة كام؟ 6 تقريبا 27. يبقى أنا عندي هنا نيجي نحسب بالحاسبة، عندي 1,329,000 تقسيم اللي هو عندي 26.75، بحيث إنه بنفرق تقريبا 20 ليرة عن سعر السوق. هذه بتطلع الشقة بحدود 50,000 دولار. يبقى الشقة في منطقة الجمهوريات بحدود 50,000 دولار، غرفة وصالة، طبعا فيها بلكون مش مفروشة. عندي 300 ليرة العائدات، تابعة لمجمع، عندي رقم الموبايل، وهي عندي صورها. تمام. ناخد كمان شقة في منطقة سينيورت. الشقة الثانية برضو في منطقة جمهوريات بحدود 1,200,000 ليرة تركي، 75 متر صافي، غرفة وصالة، عمر البناء 4 سنوات، موجودة الطابق السابع. العمارة مكونة من 13 طابق، فيها بلكونة، تابعة برضو عندي لمجمع. لاحظوا معظم سينيورت عشانها تقريبا أولى مجمعات. عند رقم الموبايل. هاي الصور. طبعا لو أول مرة بتفوت عندي على القناة انزل لتحت، سجل في القناة وفعل زر الجرس عشان نعطيك كل يوم فيديو جديد أو فيديوهين. هذه كلها مناطق سنيور، طبعا ممكن تكون عند الميدان أو في الجمهوريات. تمام كده. ناخد كمان شقة، الشقة الثالثة بسعر 1,330,000 ليرة، برضو في جمهورية، غرفة وصالة، عمر البناء 4 سنوات، 75 متر صافي، موجودة الطابق ال12. العمارة مكونة من 13 طابق، بلكون موجود، طبعا تابع لمجمع هيان، هذا مجمع سكني. تمام. هاي عندي رقم الموبايل، وهاي عندي الصور. لاحظين الشقق واسعة. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لنا لايك. تمام. طبعا في عنا شوية بطء في النت. طبعا هذا بشكل عام بالنسبة للشقق في منطقة سنيورت. شكرا كتير لكم.